تمثل ولاية القيروان. مازالوا 10 ملايين نقرا على الشاشة، ومازالوا 200 مليون، 20 مليون، كل شيء ممكن. شو gagnant SMS؟ عندنا شكون ربح في ال SMS؟ شكون ربح في ال SMS؟ شكون ربح؟ اهلا وسهلا، تعطيه ميكرو. مرحبا باللي ربح. وبيك حتى بطرابلسي. مرحبا بك سي حطاب طرابلسي. منين؟ اسمع، ايش نقول لك؟ انت قلت وبيك حطاب طرابلسي، وانا منين جيت؟ سامي فهري. اي عندك حطاب طرابلسي. حطاب طرابلسي، ولاية منوب. ايش تخدم؟ بلدية تونس، إدارة طرقات. في بلدية تونس؟ إدارة طرقات. تطلع في المضامين ايش تعمل؟ لا، كيس الكياسات و معناها طرقات. برافو. قداش ربحت؟ قداش ربحت؟ 7 ملايين ونص. هكا هو. في البركة، نحمد الله ونشكره. Bien. حطاب طرابلسي محليك. ومبروك عليك. يبارك فيك، الله يبارك. يا سيدي اسمعني. ريت كيما حطاب فرح، فرحنا حد انت زاد. ان شاء الله. فرحنا وحايد زوالي وانت كلك ترعش وحدك وباش تتفلق. لا لا. بالرعيش. هاي نحب صاحبي جامد كاسح. اسمعني تو اش مازال عندنا غاديك؟ قداش من صندوق مازال؟ صندوق عندنا زوز صنادق، يلزمك juste ما تمسش ال 200 مليون. حلو ونبل. بركة ما تمسش ال 200 مليون، كل شيء كان ال 200 مليون، انت مسمامه، قلت عليك انا نعرفك مسمامه وتضحك. حرام عليك، حرام عليك. والله مسمامه زاد. ها؟ تخرج زاد تحتها. ديما تلكع، ديما تلكع ولا؟ ساعات. لا لا لا، ديما تلكع. حتى كيوفا كل شيء يقعدوا 20 مليون يبداو عندك انت معناتها ديما هيام هيام. حطاب يظل لي صاحبنا دخل في حيط. قدرة ربي لاباس. ايه يا man هاني قلت دخل في حيط. الله اعلم. يا ودي هاني قلت لك انا دخل في حيط. الله غالب. الله غالب. حطاب. اسمعني، شنو تنجم تقول له باش تهز له شوية ال moral ولا حاجة؟ اسمع برا شوفوا قول له شوية، برا شوف معاه قول له ما يسالش وكذا. قول له ما يسالش. اسمعني يا حطاب، قول له ماركة خيرها في غيرها. خيرها في غيرها. والفلوس وسخ الدنيا. هكا ولا؟ اسمع، وقول له كان لزمت ولا ربحت انا نعطيولك لك انت. والله يا خو حلال عليك. ها؟ قلبي كبير. شفت كيفاش؟ اجا نقول لك والله انا حاسس بيك، معناتها والله معناتها بكل صدق حاسس بيك على الاخر من داخل هكا نار تاكل فيك وداخل معناتها وعادي جدا ومن حقك وانك باش تكون على اعصابك ولا غالب كي تبدا مكيكسه مكيكسه معناتها ما حبتش ماهيش حابة ماهيش حابة. بعد لين حل صندوق خيام 8 نابل باش تتخلى نهائيا والى الابد على مبلغ قيمته 200 مليون. شو نقول لك انا؟ هكا هاي الصندوق اللي بعد. حلو 20 بنزرت. 20 بنزرت. الو لو كان تحب تنجم تبدل الصندوق. يرفض تغيير الصندوق. وين نمشيو؟ زوز صنادق. زوز صنادق مع بعضهم هيك. نحلوا 14. ومن بعد 14 ونحلوا 6. 14 و 6 بعد بعض. نحيوش مع الزوز. حضروا رواحكم الزوز. ما تحلوش حتى نقول لكم. مشيت تضربونا ب 10 20. كل شيء مكتوب. نحسب حتى ثلاثة. في ثلاثة حلوا الزوز مع بعض. واحد، اثنين، ثلاثة. فما صفر زايد. الو. البنكة تقترح عليك لو كان تحب تنجم تبدل صندوق. نرفض تغيير الصندوق. رفضنا تغيير الصندوق سيداتي انساتي سادتي، وعملنا سحب كارثي سيداتي انساتي سادتي، هكا ولا لا؟ وفي كل الحالات حتى كان خسرنا عندنا 7.5 ملايين نتاع السيد نتاع les SMS باش يعطيهم لك. لا لا نتاع حطاب بالتالي كان ما عادش بها وين كان طلع عندنا 250 دينار، عندنا 7.5 ملايين نتاع. ما تخافش، عندي ادريسته وبطاقه تعريف وكل الامور واضحة، تو نمشيو له ونقول له وعد الحر دين. صديقي العزيز، من اللي دخلت وانت ترى هكا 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 هكا، ما تقولش لا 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 غالب راهو معناتها ما لكن توا احنا هاو من الحس باش نعرفوا، مش باش نراو كي باش نهز الصندوق والسيد اللي باش يخرج اسمه باش يربح سر المبلغ هذا. من الحس نتاع الجمهور باش نعرفوا المبلغ اش فيه، خاطر quand même فما فرق ما بين 250 دينار و 20 مليون، فما فرق ولا ما فماش فرق؟ ها؟ باهي، غمض عينيك، باش نغمض عيني، غمضت عيني انا معك. احسب حتى ثلاثة، بعد لا تحسب ثلاثة انا باش نحلوا من الحس باش نعرفوا امورنا شنو. احسب اي. غربت على العارض.